الباتيه الصحي، واتحداكي تكوني شفتي وصفه قبل كده للباتيه هش ومورق زي الطريقه بتاعتي، عملته من غير عجن، من غير زبده ولا سمنه ولا بيض. وصفه خطيره ومن الاخر اي حد هيقدر يعمله حتى لو ما عندكيش خبره خالص في المعجنات. والوصفه دي منقذه جدا في اللانش بوكس. خلاص كل سنه وانتم طيبين، المدارس على الابواب. وفي الشبع بقى ما اقولكوش، قطعه منها بتكتم وتقفل المعده لساعات طويله جدا. انتوا هتجربوا كالعاده وتحكموا بنفسكم. وما تنسوش اللايك والشير والكومنت الحلو والاشتراك في القناه عشان ما يفوتكوش اي فيديو جديد. ويلا بينا على طريقه التحضير على طول. الدقيق اللي انا هستخدمه النهارده هو دقيق قمح كامل من شركه سنبله الفرات، وما ينفعش ولا شوفان ولا شعير ولا ذره في الوصفه. اما اللي عايزها هتكون خاليه من الجلوتين فهسيب لكم في التعليقات طريقه قرص صحيه خاليه من الجلوتين. ممكن تجربوا الوصفه بتاعت النهارده دي بنفس الطريقه، انما ما ينفعش في الوصفه بتاعت النهارده بالمقادير دي اي نوع دقيق تاني. الكميه من الدقيق اللي انا هستخدمها كوبايتين، وهاخد كوبايه عاديه من البيت كمعيار ليا. ادي كده الكوبايه الاولى، ودي الكوبايه الثانيه. هضيف عليهم معلقه صغيره من الخميره الفوريه، وبستخدم خميره دريم، ونص معلقه صغيره من البيكنج باودر. دي بتشتغل معانا في المعجنات زي المحسن بالظبط. عشان تفاعل الخميره هضيف رشه كده بالظبط من العسل الاسود او الابيض او السكر. هضيف عليهم رشه من الملح، ونبدا بقى العجن. العجن بالنسبه لي هيبقى بالميه عشان انا عامله وصفه اقتصاديه. لو انت عايزه تحطي بيضه في الوصفه علشان تبقى يعني مغذيه اكتر، خصوصا لو اطفال صغيرين هياكلوا معاكي منها، وتعجني كمان بالزبادي او باللبن الرايب، هتبقى تحفه. الحاجات دي الحليب او الزبادي مع البيض في المعجنات بتطلعها هشه اكتر وجميله، لكن انا عاملاها وصفه اقتصاديه على قد ما اقدر. تمام. فالعجن بالنسبه لي هيبقى بالميه. هنزل تدريجي مع التقليب لغايه لما اوصل لعجينه طريه فيها شويه تلزيق. الوصفه دي بقى يا جماعه هديه مني ليكوا للناس اللي بتشتغل، وان شاء الله للمدارس. خلاص احنا موسم المدارس خلاص احنا داخلين عليه، قربنا خالص. فوصفه زي دي بتبقى منقذه جدا جدا. انا مش هضيف ميه تاني لان فعلا كده العجينه بقت طريه وفيها تلزيقه زي ما انا عايزاها. كل بس اللي انا هعمله تقريبا، على فكره استخدمت كل كوبايه الميه من نفس الكوبايه اللي استخدمتها في معيار كوبايتين الدقيق. معلقتين من اي ماده دهنيه صحيه، زيت زيتون، زيت جوز هند، سمنه او زبده، اي حاجه اجمع بيهم العجينه. تمام بالشكل ده. حطيت معلقتين من الزيت. خلي خطوه الماده الدهنيه في الاخر خالص، بنجمع بيها العجينه بالشكل ده ونظبط القوام بتاعها اكتر. شايفين؟ تحفه العجينه دي، تحفه. تاخدي منها معجنات خطيره رغم ان هي يعني اقتصاديه جدا. هغطيها واسيبها تخمر في مكان دافي لغايه لما يتضاعف حجمها. احنا دلوقتي في الصيف، المعجنات بتخمر بسرعه، نص ساعه وبتلاقيها خمرت. ده ما شاء الله بيكون شكل العجينه بعد خلاص ما خمرت، مليانه بفراغات الهواء. في المكان اللي هشتغل فيه هحط كده شويه من الدقيق القمح الكامل، وابدا افردها بسمك رفيع اكنك بتعملي بالظبط سينابون. بعد ما وسعت العجينه بالشكل ده، ابدا في طرف منها احط الجبنه بتاعتي، الحشوه اللي انا هحشيها. بصوا كده حطيت الجبنه بالشكل ده، ابدا اقفل عليها العجينه اهو. مهم قوي ان انتي تقفلي على الجبنه بالشكل ده في البدايه قبل ما تلفي يعني رول. شايفين؟ بالشكل ده. بعد كده الفها رول بقى. ابدا بالسكينه اشيل الطرف الاخير ده، بعد كده اقصها بالحجم اللي انا عايزاه. شايفه الحجم ده حلو قوي اهو. وده كده بيكون شكل الباتيه بتاعي اهو. شايفين؟ مليان بالحشوه. رصتهم في الصينيه اللي مدهونه طبعا مسحه من الزيت كده بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. قطعه الباتيه هتطلع كبيره، ممكن تصغروا حجمها لو عايزين الحجم يبقى اصغر من كده. بعد ما شكلتها بالطريقه دي تسيبيها في مكان دافي ترتاح. ما شاء الله اظن شايفين الفرق بعد ما سبت العجينه يتضاعف حجمها للمره الثانيه بعد التشكيل. شايفين الجمال؟ تحفه. هدهن وشها بالبيض. بيضه ضفت عليها فانيليا ورشه كده من الخل وقلبتهم علشان انا عايزه اللون بتاعها يبقى ذهبي. وفي المرحله دي خلاص كمان انا فاتحه الفرن يبدا يسخن علشان مرحله التسويه. وانتي بتدهني العجين عموما
لازم ايديكي تبقى خفيفه جدا علشان الهواء اللي فيه ده ما يروحش. دهنت، احط بقى رشه من حبه البركه او السمسم او اي بذور انت عايزه تضيفيها براحتك. الفل كده جاهز خلاص، هدخله الفرن. استنوني بقى لما يطلع اقول لكم تفاصيل التسويه. وده ما شاء الله بيكون شكل الباتيه بعد خلاص ما استوى وطلعته من الفرن، على الطراوه والريحه الرائعه. انا اول ما طلعته من الفرن غطيته بفوطه علشان يفضل معايا طري، بجد تحفه. قعد معايا في التسويه حوالي ربع ساعه. لما بياخد لون ذهبي من تحت كده تطفي الفرن وتفتحي الشوايه وانتي واقفه جنبه علشان ما يتحرقش منك من فوق الوش. طري وخطير. اهم حاجه بس ان انتي تغطيه بفوطه بعد التسويه. تعالوا بقى نفتح كده قطعه مع بعض نشوفها من جوه. بسم الله. بصوا محشيه حلو جدا، واهم حاجه بالنسبه لي ان العجينه مفرغه من جوه. شايفين عامله ازاي؟ تحفه. شايفين فتحات الهواء اللي جوه دي؟ تحفه. عجينه هشه جدا. هتجربوا الوصفه دي بجد ومش هتندموا. احشيها بقى لاولادك الصغيرين في اللانش بوكس بكل حاجه هما بيحبوها، جبنه، شوكولاته، مربى، واعملي كميه وشيليها في الفريزر وريحي دماغك خالص. هنحشي ايه سندوتشات في اللانش بوكس النهارده؟ جربوا وقولوا لي رايكم. وفي نهاية الفيديو كده جمعت لكم شوية وصفات بدقيق القمح الكامل هفكركم بيها. أول وصفة وهو طبعا قرص القمح الكامل دي خطيرة، ممكن تعمليها سادة أو بأي حشوة تحبيها زي تمر أو زي جبن، تحفة بجد ومشبعة جدا. تاني وصفة وهو عيش الريف بدقيق القمح الكامل، من أحلى الوصفات، بيطلع طري وجميل جدا وسعراته مش عالية، مش هتحتاجي في الوجبة الواحدة أكتر من رغيف يشبعك لفترة طويلة. الوصفة اللي بعد كده وهي كيكة القمح الكامل اللي من غير أي مادة دهنية ولا زيت ولا زبدة ولا سمنة، ورغم كده طالعة طرية واسفنجية وهشة جدا. ممكن تاكليها كلها لوحدك في وجبة الفطار أو في وجبة السناك أو العشاء كتغيير. الوصفة اللي بعد كده فطيرة صحية من 3 مكونات وبس، لو كلتها في الفطار بفضل شبعانة طول اليوم، سهلة وسريعة التحضير على الطاسة ومن غير فرن. وصفات كتيرة ومتنوعة، شوفوا اللي مناسب ليكوا واللي حبيتوه جربوه. اكيد هسيب لكم لينك الطرق دي كلها تحت في صندوق الوصف، واللي مش بيعرف يوصل لصندوق الوصف اكتبوا لي في التعليقات عايزين انهي وصفة فيهم بالظبط، هبعتها لكم لغاية عندكم في اللينك، تدخلوا وتتفرجوا على الوصفة على طول. واشوفكم مع فيديو جديد. احلى متابعين في الدنيا، مع الف سلامة.